هل تعلم أن هناك بحيرة في كندا تعرف باسم بحيرة النقط Spotted Lake؟ تحتوي على كميات ضخمة من المعادن مثل الكالسيوم والمغنيسيوم والكبريتات، مما يؤدي إلى تشكل بقع دائرية غريبة على سطحها خلال الصيف. عندما يتبخر الماء، تتركز هذه المعادن في شكل دوائر متعددة الألوان، مما يجعل البحيرة تبدو وكأنها سطح كوكب غريب. تعتبر هذه البحيرة مقدسة لدى السكان الأصليين في المنطقة، الذين يؤمنون بأن مياهها تمتلك خصائص علاجية